السلام عليكم خاوتي، صباح الخير، مرحبا بكم جميعا في قناتي. نتمنىكم راكم بخير بصحة جيدة. انا والله ça va الحمد لله يا ربي. توني دركا 7:20 تاع الصباح، غندير بكم جولة في الشوارع تاع سكيكدا ان شاء الله. مني راح نونطريني، مني قلت نصور لكم شوارع مدينة سكيكدا على الصباح. ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم، كملوا الفيديو حتى الاخير وربي يوفق الجميع ان شاء الله. اللي يقرا نقول لكم ربي ينجحكم، اللي يخدم يخدموا ربي يعاونكم ان شاء الله، اللي ما يخدم ما يدير والو ربي يرزقك، اصبر برك. باش نوصيكم حاجة ديما خوتي، ديما ديما ابداو يومكم صلاة الصبح، فكروا صليوا الصبح في وقته وربي يوفق الجميع ان شاء الله، وربي يرزقكم. اللي حي رزقه حي معاه، واللي خلق ما يضيع. وبالتوفيق للجميع، كملوا معي. خوتي هنا هذا هو السطاد اللي بديت فيه نلعب كنت صغير. هنايا هذه ال terrain الحمراء كانت تجيف كامل، نسكنو حنا قريبه بعد في les Oliviers كنت صغير. الحمد لله يا ربي والله fort. نطريني على الصباح على الكيف، الغاشي ما كانش، الهواء نقي والله الحمد لله يا ربي. ربي يعاون الجميع ان شاء الله. ان شاء الله الجولة تاع اليوم تعجبكم، تنال اعجابكم ان شاء الله يا رب. انا هذا هو ال quartier اللي كنت نسكن فيه. الحمد لله يا ربي، ايام تمشي ليه اللي تجري، الحمد لله. خوتي على بالكم لازم يفكر ديكم معاي البحر، البحر على الصباح والله fort صح، غاشي ما كانش خلاص خلاص، اللي قادر يونطري على الصباح مليحة، ولا دير la marche على شاطئ البحر على الكيف، والله حاجة روعه صح، شم الهوا نقي fort. ان شاء الله les vidéos يلو عجبكم، ان شاء الله كنت نقولوا حسن ظن الجميع. و les vidéos ان شاء الله صورت لكم احياء مدينة سكيكدا اللي قدرت عليهم. هاي ها انا بال vélo باقي نصور، ما عنديش نقول طاكسي ولا حاجة، الحمد لله يا ربي. لقيتوني نرتاح شوية والله ما عييت، داك زيد نطلع لكم حتى الفوق خلاص، شوفوا البحر كامل، شوفوا حتى ال port منظر رائع. ونقدر زاد نطلع حتى la carrière، شوف سما المنظر تاع la carrière. ان شاء الله ينالوا يعجبكم، ما عليكم نتوما غير دعموني ان شاء الله خوتي باش تطلع القناة، وان شاء الله فيها خير. ديما نوصيكم واحد يصبر يصبر ان شاء الله ربي يعطيه يصفي نيته، كيما يحب الروح الخير يحب للناس والله ربي يعطيه. ما تقلقوش برك، صبروا وشدوا في الله واللي يخلق ما يضيع. ديما نوصيكم تهلاو في والديكم، ديما ديما ان شاء الله في والديكم، وحكموا سلاتكم، حكموا الطريق قد قد، وان شاء الله تفرج على الجميع ان شاء الله يا رب. حاجة خلاف ماذا بيا المسؤولين تاع سكيكدا شوفوا شوية الولاية، سمع كاين عده نقائص فيها، ان شاء الله يخدموها. ولاية ما شاء الله، مدينة ما شاء الله فيها كل شيء، سمع فيها كل شيء باش الولاية هذه تنجح تولي من احسن الولايات في l'Algérie، وان شاء الله فيها خير. وانا ها حتى الخير ال vélo قاعد توصلني تصورني صور لي les vidéos، الحمد لله يا ربي. شريت هذا تاع ال vélo نحط بها التليفون وصورت كما شوية وشيوه نحكم شوية الحديد تاع القدامي تحكم، سمحوا لي برك والله نعيط يدي في حاله تنمو نريح هكذا ونصور، نمشي نحكم بيد نحكم قد كيما قلت لكم ونمشي. عييت صح، نرتاح، نشرب شوية ماء ومن بعد نكمل لكم ان شاء الله يا رب. راني وصلت، عييت مت طلعت عييت، بس الحمد لله وصلنا. على الكيف، منظر fort بزاف بزاف. كي الشمس ما تبان شوية هكذا تبان. منظر وحده يتكلم خوتي، الحمد لله يا رب. ترتيح الله ترتيح. يعجبوني البلايص هكذا calme على الكيح، طلع على البحر عالية متعة صح. الان وصلنا الى نهاية الفيديو، نتمنى الفيديو نال اعجابكم، اللي عجبو يخلي لي commentaire، تعليق مليح ويعجب على الفيديو، partager لاصدقائي. شكرا اصدقائي على الدعم المتواصل تاعكم. ان شاء الله جايين des vidéos ما خير لكم، ان شاء الله في روحكم، ملتقانا في فيديو خلاف. السلام عليكم.